مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من حلقات برنامج عندي ما يفيد. برنامج عندي ما يفيد يستضيف هذه الليلة الأستاذ المعجزة المهدي منيار. شكرا على الاستضافة الاخ مراد. أنا حاجة وحدة اللي بغيت نعرف، واش أنت رجل تعليم ولا رجل أعمال ولا رجل مهمات صعبة؟ رجل تعليم. رجل تعليم. واش ضروري أنك تعطي 4 المليون باش تحفظ شي واحد؟ أنت راه غتسيزا أنت. عنديش مشكل، هاني متسيزه ومهم ما نضيعش في شي حاجة كتغضب الله، نعاون بها الناس. غتغضب بزاف ديال التلاميذ حيت كاين اللي ربح وكاين اللي خسر، واحد ربح وواحد خسر. ما كنتش داير لهم انا الربحان، انا ما عنديش كازينو داير لهم الربحه، تحفيز اصلا. هذا راه واخا يمشي للكازينو ما غيربحش 4 المليون. ايوا رزقو هذاك. دابا انت عندك 23 سنة. 22. 22 سنة وعندك 6 المعاهد. انت ملي غدير 30 اش غدير؟ اش غندير؟ غنبدا نبني في المساجد. كتشد شي قسم كينجح كله. ما فهمتش انا، واش انت كتقريهم ولا كدير لهم التلاميص ولا التوسيع؟ انت برنامج ديالك كتلوحو في chaîne YouTube كيشوفوه ملايين ديال الناس، انت كدير تفوسيق ولا كدير تلاميص؟ ما كنامنش بهذاك الشيء حيت ما مربيش فيه، هذاك الشيء ما مربيش فيه. كنت مربي في هذاك الشيء غنامن به، mais انا ما مربيش في هذاك الشيء، ما تنعرفش هذاك الشيء منين جاي اصلا. انت كتقري 1000 دري. كتطلع فوق الطاولة وكتبدا تخطب. كاين اللي كيكون 1000، كاين اللي كتكون الحصة اللي كتكون اقل من 1000. يعني كتوصل واحد المنهج بالطريقة ديالك انت. كنوصل الفكرة بالطريقة ديالي، الفكرة. اما المنهج هذاك منهج واحد غاديين عليه، غير كيبقى الاختلاف في الاساليب وفي الافكار. اسلوب اللي كيبقى مختلف، اما منهجيه واحدة اللي كيمشي على هذا الاستاذ كيمشي على هذا الاستاذ، غير الاختلاف كاين في طريقه الايصال ديال المعلومة. انا كنوصل المعلومة بواحد الطريقة، الاستاذ كيوصلها بواحد الطريقة اخرى. انت شنو المنهج التعليمي اللي كتعتمد عليه؟ المنهج اللي فارضه وزارة التربية والتعليم هو اللي خدام عليه. واش المنهج التعليمي التفاعلي ولا المنهج التقليدي اللي كيعتمد على الحفظ؟ انا اول حاجة ما كنعتمدش على الحفظ، كنفهم عاد كنحفظ، لان انا متخصص في المواد الادبية، ضروري التلاميذ خاصهم انهم يفهموا ويحفظوا. شتك عندك تليفونات بزاف. مالك شاريهم ليا؟ لا غير بغيت نسول، حيت الا صوناو لك كلشي في دقه واحدة راه يقدر هذا الاستوديو كلشي لا يعمل. التليفونات، لان كل مدينة كل فوج عندي ليه عنده تليفون خاص. كل فوج عنده تليفون. ملي كيصونيو بخمسة ياك؟ لا ماشي كيصونيو، كنتواصل معاهم، كل فوج كنقدر نتواصل معاه. انت عمرك درتي المسرح؟ لا ما عمري درت المسرح. كتمنى انك دير المسرح؟ لا. ومنين جتي هذه الفكرة انك تطلع في طاولة وتبدا تغوت؟ خاصك تعرف واحد القضية، بانك تطلع للطاوله كيكون عندها عده اسباب، منها كتشد الانتباه ديال التلميذ ملي كيدير واحد الحركة بحال ما هكا كيشوفك انه كتشد الحركة، كتشد الانتباه ديالو، كتجلب الانتباه ديالو. نعم، يعني هذيك طريقه جديدة ديالك انت خاصة في التعليم. voilà. وباش كتعرف 1000 واحد كلهم حفظوا وكلهم استوعبوا داكشي اللي كتقول؟ كنحفظهم في الدخلة، يحفظ عاد يدخل القسم. لا كاينه الدخلة. يدخل الباب من قبل ما يدخل القسم كنحفظو عاد يدخل. والخرجه؟ كيخرج عادي. يعني كيكون خدا شي حاجة. اش غياخذ؟ معلومات. ضروري. واحد الدري سقط ليك، واش كتكعى؟ كنكعى، كيطلع لي الدم ديال بصح، ما كنشوفش النعاس. ويلي. يقدروا يسقطوا بزاف ماشي غير واحد. او كنكعى صراحة، كيطلع لي الدم والله، لان لا سقطوا لك التلاميذ راه سقطتي انت، ولا نجحوا راك نجحتي انت. بحال مثلا عندك 1000 واحد، شحال كينجح من واحد؟ يقدروا ينجحوا كاملين. ويلي. 1000. تقدر تنجح كاملة باذن الله. ما عمرهم اتصلوا بك وزارة التربية الوطنية؟ لا. علاش غيتصلوا بي؟ يعني يشجعوك على العمل اللي كدير. الحمد لله كيشجعوني دائما كيشجعوني. شنو كتقول الاساتذة اللي كينتقدوك بزاف؟ الاساتذة اللي كنقول لهم اللي كينتقدوني، نقول ليه بانك الا ضبطت قدرتي غير تسكت، غير تضبط، ماشي توصل، غير تضبط هذيك 1000 تلميذ ولا 800 تلميذ، غير تسكتهم، ما تعطيهمش، ما توصلش لهم المعلومة، غير سكتهم. اتحدى اي استاذ، اتحداه. لا كتعطي التلميذ ديالي 40000 درهم، انا نعطي لهذا الاستاذ 4 المليون ديال الدرهم. هذا اللي غيجي ويسكت لي التلاميذ. يعني ما يقدرش؟ مستحيل. علاش انت قدرتي؟ حيتاش انا مهتم براسي وما كنتاقدش، لان داك اللي غيجي ينتقدك وحاضي معاك ما غتلقاه automatiquement غتلقاه بانه ما مهتمش براسو. شنو ظهر لك في السياسة ديال التعليم في المغرب؟ باقي ما وصلتش لذاك ال niveau باش نهضر على السياسة، باقي انا دابا استاذ كندير خدمتي. انت ماشي غير استاذ، انت استاذ عمر فيها فمك. واو شلل بها فمك انت. راه استاذ، قلتي غير استاذ، راه رجل تعليم. انا راه استاذ، باقي ما وصلتش لهذاك ال niveau ديال انني باش نهضر على السياسة وعلى التعليم كيفاش في المغرب، باقي ما وصل. انا كنهتم براسي، الا انطلقت انا من اهتميت براسي وداك الاستاذ اهتم براسو، automatiquement راه الدولة موفره لك كل شيء، خاص الاساتذة اللي حنا منا لها. الا قلت لك احكي لنا على الطفولة ديالك وكيفاش شنو المستوى الدراسي ديالك، كيفاش توصلتي لهذا ال niveau؟ كان عزيز عليا التعليم، كنت كنعتبره حلم من الصغر، اعتبره حلم. حلم. غير هي فاش بدات ديك المرحلة ديال المراهقة ضروري شوية ديال راه ما يمكنش لك ديما غتبقى غادي ساوي، ديما كيبدا واحد الزيكزاك. ولكن من بعد مني كتسول راسك بان هاد الطريق اللي مشيت فيها فين غتوصلني، وهاد الطريق اللي مشيت فيها فين غتوصلني، ضروري كتختار الطريق الصحيح. شنو المستوى ديالك السي المهدي؟ انا مازال كنقرا وغنبقى نقرا تنموت كنقرا. انا فاش خديت البكالوريا ديالي بديت كنقرا وكنقري ومازال كنقرا. اللي تنتعلمو تنبارطاجي مع وليداتنا. نعم، يعني عندك واحد التقنية. يعني العلم ما عندوش واحد النهاية والعلم ما محدودش. اذا علمت شيئا غابت عنك اشياء. ما عمرني انا شفت في حياتي واحد الاستاذ عطى لواحد الدري 4 مليون، هو راه كيشد غير 10,000 درهم في الشهر ولا 5000 درهم في الشهر. قلت لك راه ماشي التحفيز ضروري ب 40,000 درهم، راه يقدر يشري لي غير شوكولاته. راه ما كاينش التواصل، راه في العوض انه ما يعطيه والو غير يقول لي برافو عليك ولدي، تيقول لي والله لا قريتي ولا لا طفرتي. نشوفوا التحفيز ديالك بالفلوس اللي عطيتي فيه 4 مليون. مرحبا، ماشي مشكل. امل جوج في الجهوي ناض، اول حاجة احترمته، وكيف ما كيكبر بيا انا كنكبر بيه. جاب جوج في الجهوي، مع العلم انني ما حفظتوش وقلت ليه لا، وهو بقى كيتقاتل وعنده امل باش غينجح، كيتقاتل عنده امل باش غينجح. نسولك ثلاثة ديال الاسئله. السؤال الاول، عطيني التعريف ديال المجال العالمي. المجال العالمي عبارة عن فضاء جغرافي توجد منه المؤسسة جماعات بشرية. غنسولك سؤال، 2 مليون، 2 مليون، 4 مليون. علاش منيار كيعتمد ديما على التحفيز، ما كيعتمدش مثلا على حوايج اخرين؟ ورا اي واحد فينا منك انت كان كيقول لك باباك قرا ونشري لك كورة. واش جبت بابا في الهضرة؟ ايوا راه انا عطيتك مثال بالاب ديالك، لانه هو المربي ديالك قبل هو المربي ديال دوك التلاميذ قبل ما نكون الاستاذ ديالك. نسولك انت نحفزك. حفزني، سولني ولا جاوب تعطيني مليون. نعطيك مليون، ماهاش معايا فلوس. دابا قلتي بالعاني ماهاش معايا فلوس باش ما تدخلش معايا في التحدي. ماشي بالعاني، ما هو فعلا ماهاش معايا شي حاجة كثيرة، ماهاش معايا، ما عرفتش، ماهاش معايا فلوس. عطيني شي بنكه هنا قريبه نعطيك فلوس، عطيني شي بنكه قريبه، فين كاينه شي اقرب بنكه هنايا؟ كاينه هنا تحت القناة. اها ماشي مشكل. تجلس راه كنصوروا. متى وقعت أزمة طنجة؟ ها؟ أزمة طنجة امتى وقعت؟ من جاء إمبراطور ألمانيا للمغرب. كان اختيارات؟ نعطيك اختيارات، 1910 ولا 1908 ولا 1905. 1905. 1905. هذه مليون. 10,000 درهم. نسولك سؤال ثاني ما كاينش اختيارات. متى اندلعت الحرب العالمية الثانية ومتى انتهت؟ 1939 وسنة 45. من عاهد ووافق. تصور معايا شي حلقة أخرى؟ نصور معك فيلم. معاهدة فرساي نسأل. ها؟ اعطيني الاختيارات. لا ما نعطيك الاختيارات الأول، ما كاينش اختيارات. معاهدة فرساي نسأل. 1911. غلط. 1919. نوقفوا هنا ولا نكملوا البرنامج؟ صافي نحبسو نحبسو. جيت ندمتيني، جاي نصور معاك حلقة وليت خاسر. غنمشي رجلي برجلك وغنعطيو هاد الفلوس لمؤسسة خيريه، انا وياك ورجلي برجليك. انا نزيدك، انا نزيد عليها شي، نزيد 25000 درهم اخرى، انا نزيدها كانت مؤسسة خيريه. واش ما كتعتبرش نفسك انك كتبالغ شوية ملي كتفور بهاد الفلوس كلها؟ انا خرجت من فمي الكلمه، علاش نتبالغ؟ لا قبلت شي حاجة انا قبلت بها. يقدر شي واحد يقول لي اعطيني ندير معاك على 50 درهم وانا ما قبلتش وما غنقول ليه لا، ولكن الا قبلت يقول لي حتى 500000 درهم وقبلت انا غندخل معاه في التحدي. انت فرحان انه كيسميوك الاستاذ المعجزة؟ كيسميوني، انت قلتي كيسمي، ما كنسميهاش الراس، كيسميوني الناس استاذ معجزه. اي واحد يقدر يخلق معجزه، راه ماشي معجزه بهذاك المفهوم ديالنا. معجزه راه غير من واحد، ملي كتقول لي عندك واحد في الجهة ولا بغيتي تنجح خاصك معجزه، هذه راه اي واحد يقدر يخلق معجزه. شنو هي المعجزة اللي خلقتي انت؟ بزاف بزاف ديال امهات كبار كيتجاوز العمر ديالهم 62 سنة كانوا مقاطعين على الدراسة، خداو شهادة البكالوريا، وهذا راه في حد ذاتها معجزه. شحال من واحد كياخذ عندك الباك مثلا في السنة؟ بزاف، الاف. هادو اللي كياخذوا الباك واش كيكملوا ولا حدهم الباك؟ انا كنقريهم الباك و bien sûr كيكملوا. فين كيمشيو؟ كيمشيو كل فين كيمشي. هاد العام درت لهم كيكملوا الدراسة ديالهم في اوكرانيا عندي. ها عندك انت؟ آه. انت اللي كتصرف عليهم؟ كاينين تلاميذ كنديهم بالمال ديالي الشخصي، كنديهم كنصيفطهم وتنقريهم شحال كتخلص عليهم؟ كل واحد كاين اللي كنخلص عليه بحال السنة الماضية ديت شي واش باغي تشطح حتى؟ شي 75 واحد. اش كقلبتيها شطيح؟ شطح انا شيخه. وبديتي كديرها؟ كنفكر دابا بديت بغيت نطلع عليك تقول لي شيخه. لا بغيت نهبط، حيت انت قبيلة انت قلت لي انا هابط دابا هاد الايام. ولا كتقول لي شيخه، كتقول لي وهذوك الشيخات راه تنافس مع شيخه تشد الفلوس ولا هما الشيخه بعدا اصلا عايش مع شي ستاتي قال لك تخلق السعادة وطيب الخاطر. مسكينه الله يذكره بخير مسكين. بالعكس المهنة ديال الشيخه هي مهنة بحال الفنانات الاخرين. الشيخه راه فن تراثي قديم. خاصنا نحترموهم، خاصنا نحترموا جميع المهن، غير هي الشيخه كتقارن مع شيخه، كل واحد اش راه تدخل. انا بعيد كل البعد عن هادشي. الا سولتك وقلت لك الراي ديالك في الشيخه تسونامي؟ ما عرفهاش. الا سولتك قلت لك الراي ديالك في الشيخه تراكس؟ هذه كنعرفها، كان وقع عليها شي مشاكل مع شي دراري، هذه شفتها. منيار كيقلب غير على ال buzz، ما كيقلبش على شي حاجة اخرى. وحتى انتوما قلبوا على ال buzz وقضيو حاجة. نعم، انت قاضي حاجة؟ الحمد لله. شهرتي بزاف بالفلوس اكثر من الاستاذ. لا مشهور انا، اول مرة غنعطي الفلوس انا راه من 2014 وانا معروف من 2014، ولكن اول مرة اول هاد الاعوام السنوات الاخيرة عاد بديت كنحفز. معروف بدون تحفيز. معروف تعرفت ب l'âge ديالي، بالطريقة ديالي، بالناس اللي كانت عندهم نقاط متدنيه ونجحوا. امتى غتوصل للمليار باش نوليو نعيطوا لك سي مليار؟ وقيلا فتها. واش ممكن نعتبروا انك انت دابا حاليا ملياردير؟ لا انا عادي، انا منيار ماشي ملياردير. نعم. منيار. منيار. عندك بزاف السيارات. الحمد لله. واش كاين شي شخص عادي عنده 5 طوموبيلات اخر ما كاين؟ كاينين الناس عندهم طوموبيلات، ما الطوموبيل الا الشام. انت كتبدل الطوموبيلات بحال اللي كتبدل الحوايج. ما كاينش مشكل. شنو هي؟ لا كاين مشكل السي منيار، حيت اساتذة اخرين ومعلمين اللي قدام في الحرفة ما داروش هادشي اللي درتي انت. وراه انت دابا قلتي بانني انا كنشتغل بواحد الطريقة وهما كيشتغلوا بطريقة اخرى، هو كيتسنى واحد ال salaire معين، انا كنمشي كنقلب. انا هو واش هذا الاستاذ راه كيمشي يخدم 4 السوايع ديالو كيمشي للدار ينعس. انا راه الليل نهار وليل كنضرب تماره، نهار وليل الطريق، نهار وليل راه انا كنعس 3 السوايع. خاصك تعرف واحد القضية، كنعس 3 السوايع في النهار فقط، كنعس 3 ديال السوايع، كنعس حتى لجوج الليل. اخويا كتغوت عليا، ما انا اللي مفيقك. ايوا وانت حيت كتبدا تقول شي كلمة، الناس قدام، الناس قدام، سير شري ليهم. الناس قدام، الناس قدام. انا راه كله ما عرفتيش قال ان فضلنا بعضكم على بعض في الرزق، كله كيفاش كيرزقوا الله سبحانه وتعالى. نشوفوا بعض الفيديوهات اللي منتشرة على مواقع التواصل الاجتماعي ديال سي منيار او مليار. هادو كلهم كيقراو عندك؟ كلهم كيقراو عندي. هذه الحصة الاخيرة قبل الامتحان الوطني. تخيل معايا اللي قلت لك هذيك ليلة الامتحان وبنادم فرحان، ليلة غدا غيدوز الامتحان الوطني وفرحانين بهذا الشكل. ولكن انا سمعت من مصادر داخل المؤسسة ديالك بان اي حاجة كتعطيها لهم كيلقاوها في الامتحان. كيفاش هاد القضية؟ فين سمعت هادشي؟ مصادر من داخل المؤسسة ديالك. واش انت شواف استاذ كتحط داكشي اللي كيمشي مع المنهاج التربوي وكيلقاوه هو؟ وهذاك الشيء راه عام كامل وحنا تنحفظوا داك الشيء اللي كنحفظوه وكنقراوه كيتحط في الامتحان. داكشي اللي كنقراوه. واش بغيتيني نقريهم ويمشيو للامتحان وما يلقاوش هذاك الشيء؟ ما يمكنش. يعني داكشي اللي كتميزي عليه كيلقاوه. كيفاش كنميزي على هادشي؟ ما فيهش تميزي، كنخدمو، ما كاينش تقمار في هادشي، خدم تلقى. ما كاينش تقنية او مثلا كتحفظ شي حويجات اللي كتكون متاكد انها غتحط؟ لا، خاصك كاينين هذيك كيبقى خدمة سير المهنة داكشي. وهي على سر المهنة. كان هذا فيديو نهار قبل الامتحان، نشوفوا الفيديو ديال اخر حصة ديالك، نشوفوه. نشوفوه. صافي مريم تبكي. الا قلت لك من غدا مثلا نفوت عليك هاد ال domaine ودير شي domaine اخر، اش تقول لي؟ كنت كنفكر فيها ولكن لقيت ما نقدرش. كنلقى راحتي انا مع التلاميذ ديالي، كنبارطاجي معاهم كل شيء، كنشارك معاهم، كنلقى راحتي وسط القسم، لدرجة كنت كوقع لي اي مشكل كندخل القسم كنساه. شحال من واحد دابا خدام معاك؟ بزاف في المدن. شحال من استاذ؟ خدامين معايا اساتذة بزاف. تقريبا فايت 800 استاذ. 800 استاذ. انت وزارة متنقله كتحرك برجلها؟ لا، ماشي وزارة متنقله كنتحرك برجلها، ولكن خدامين معايا اساتذة بزاف. تقدر تخرج في الخلاص ديال الاساتذة معايا، تقدر تخرج 120 مليون في الشهر. انت كتعرض لانتقادات كثيرة على مواقع التواصل. لا، كاين الناس اللي كيبغيوني اكثر من اللي كينتقدوا. كتلقى جوج اساتذة تينتقدوك وشي الاخر كلشي. علاش بالضبط غير الاساتذة؟ حيت ما يتقبلش. ما ياك ما خوك في الحرفة عدوك؟ هما انا هذه ما كنسميهاش حرفه، لاننا كاع كنعاونوا وليدات الناس، ماشي حرفه هذه. عندنا message واحد، راه ما كنعلموهمش انهم يشفروا، ولا كاين اللي كيبدا يتدخل معاك في الخصوصيات ديالك، لا ما تلبسش هذه لا هذه. انا تنعيش على حساب l'âge ديالي، انا باقي صغير، انا عندي واحد الرسالة، انت حداك تجي تشوف التلميذ ديالي واش انك اللي دويتي مع شي واحد واش غيهز العين. انا مربيهم بزاف، وعاوتاني هذيك ملي كنبدا ندخلوا في هذاك اللباس ولا راه كيبقى حرية شخصية. ندوزو لفقره البوم. نشوف ماشي مشكل. هذه بالضبط النهار الاول في 2019. كيبان انا ما كنبغيش نحتفل بالسنة الميلادية، ما عنديش مع داك الشيء. كنشوف الناس كيشريو كادوات، انا حفزت راسي وشريت راسي cadeau هي ديك السيارة. انت احتفلتي براسك؟ ماشي احتفلت. شحال دايرة هذيك الطوموبيل؟ دايرة فلوس بثمنها تقريبا. مثلا الناس اللي كيبغيو يعرفوا فكرة هذيك كدير 80 مليون. هذه عندي 17 سنة. هذيك الصورة كنظن كانت عندي تماك شي 13 سنة. لا، هذيك الدار ديالي في مدينة الجديدة. نعم، هذيك الطوموبيله ديالك ولا؟ الطوموبيله ديالي. نعم، عيد ميلاد اخر هذا؟ لا، هذيك الطوموبيله ديالي كنتنقل بها. نعم، شحال كدير؟ هذيك كدير 160 مليون. ولكن رجال التعليم كيعتبروك انت ماشي راجل تعليم لانك ما عندكش المواصفات الاكاديمية. المهم هو النتائج، النتيجة في الاخر. ما عمرك سمعتي الشهادات ديال الناس فيك مباشرة؟ ديما كنسمع الشهادات ديال الناس. نشوفوا اراء ديال الناس في منيار. ماشي مشكل نشوف. عارف الانسان زعما كيخدم من قلبه، فهمتي، هو انسان واعي وعارف شنو كيدير وباغي يوصل الناس. كنعرفوا ولد الشعب شكل كيبغي الدراري الخير، تيقريهم، تيدير فيديوهات توصل لبنادم داكشي اللي ما كيكذب عليهم والو، تيوصل لهم داكشي اللي كيدير في الحصة ديالو، كلشي كيفهم. هي الطريقة مزيانه فهمتي بالنسبة للدراري، فهمتي تلقى واحد الاقبال كبير، الطريقة مزيانه الدراري مشاو معاه في هذيك، راك تشوف القسم شحال تيكون فيه، فهمتي، راه 80 101 في القسم، donc راه. فهمتي؟ راه زعما راه غادي مزيان، كون ما كانش غادي مزيان راه ما تلقى عنده شي واحد وما غاديش يوصل لهادشي اللي وصل ليه دابا، والتلاميذ شكون عنده في قسم وداك الشيء. يعني باش يعطيهم 4 المليون باش ياخذوا شهادة البكالوريا، هذا راه تحفيز كبير. يعني اي شاب قلتي ليه راه غادي نعطيك 4 المليون ديال السنتيم باش انك تاخذ البكالوريا، يعني راه غادي يدير واحد المجهود كبير بزاف. شنو ظهر لك في اراء ديال المواطنين؟ راك شفتي الاراء، الحمد لله فما مشيت حبوا بعض الناس، و surtout الشباب، ما كنلقاش الشباب اللي كينتقدوني الاساتذة دوك كيكونوا كبار شوية. لا ماشي كيكونوا كبار، حيت عندهم الحق. علاش؟ حيت اساتذة هما اكاديميين وقارين في معاهد عليا للتعليم وكيشوفوا الطريقة ديالك عشوائية. كيفاش عندهم الحق؟ لان كيقولوا بان انت ما دزتيش في نفس المستوى، يعني نفس المستوى اللي دازوا منهم. هما كيقولوا والخدمة كتقول وانا كنقول، انا ما كندويش من فراغ، النتائج هما اللي كيدويو والناس هما اللي كيدويو. ندوزو الفقرة عندي ما يفيد. المهدي، عندي ما يفيد لأنك مؤخرا ضربتي في إحدى المتاجر ونوضتي واحد الروينة وطيح أكثر من نيض. كيفاش نوضت روينة؟ ما فهمتش كيفاش تضاربت، فين تضاربت؟ إلا قلت لك غنفاجئك وندير لك فيديو ديالك لهاد الفوضى اللي درتي. شوفوا الفيديو. أنا داير فوضى؟ نعم. شوف الفيديو. نشوفو بوحدي ولا هيشوفوه الناس؟ انا كنفضل يشوفوه الناس. الفيديو فيه انا داير فوضى، ما فهمتش. انا داير فوضى وما فهم. نكتشفوه. انا داير فوضى. اكتشفوه. شوفوه. هاد الفيديو احبسوا هاد الفيديو، احبسوا هاد الفيديو. علاش؟ حبس حبس نشوف شنو يقول. هذاك الشخص اللي في الفيديو انا، وهذيك في مراكش. واحد الشخص بغى يتعدى عليا، انا بعيد tranquille، لاحظتي شفتي انا واقف كنتقدى عادي، هو كان هو مجموعة من الاشخاص ومعاهم شي بنات، وجا انه هو بغى زعما كما كنقولوا بغى يبدا يطلع عليا باللغة ديالنا، بغى يبدا يطلع عليا عادي. دافعت على راسي كاي واحد غيدافع على راسو. المهدي منيار، بزاف الناس كيقولوا دوك التحفيزات ديال الملايين غير سينما وافلام مكسيكيه، افلام مغربية. ياك انا عارف بانني عطيته، هو عارف بانه خدا، والتلاميذ عارفين بانني عطيته، ما كيهمنيش شي واحد اخر. المهدي، عندي لك واحد المفاجاة في هذه الحلقة. اشنو غتعطيني؟ شي تحفيز 6؟ جبت لك يونس اللي حفزتيه وعطيتيه 4 مليون. مرحبا بك يونس. الله يبارك فيك. يونس، الا قلت لك شنو درتي ب 4 مليون اللي عطاك الاستاذ المهدي؟ اول حاجة ما كنتش متوقع انا غيعطيني داك. انا كنت دابا هو كان كيقول لي يونس نهار تحفظ ليا غنعطيك انصدمك. صافي انا بحال دابا بقيت كيقول لي واش حفظتي واش حفظتي. انا كان هذاك النهار كان عادي، جا قال لهم شكون اللي يدير، نضت رفعت صبعي عطاني 3 الاسئلة. صافي انا شفت بحال هكا، ملي شفت 3 الاسئلة قلت كيفاش. صافي هو قال لهم يلا صفقوا عليه، صفقوا عليه بحال هكايا. صافي قال لي راه الصاك ديالي، انا عاد بالي غيعطينا شي شوكولاط ولا شي حاجة. حتى كنشوف 4 المليون، انا باقي دابا، والله باقي دابا ما تيقتش، ولا ما تيقتش. اشنو ظهر لك في الطريقة ديال التعليم ديال الاستاذ المهدي؟ طريقه واعرة. الا قلنا لك سي المهدي عطينا الطريقة ديالك، نجربوا الطريقة ديالك في الحفظ او في التدريس مع يونس. ثاني التقديم ديال بعث الاحياء. يعد عصر النظر نقطة تحول في القصيدة العربية من حيث الضفة والمسيرة. تقديم ديال السؤال الذات. ظهرت من سجلة فعلية تيار الاحياء بشويه. يقوم الشعر العربي الحديث عن محاكاة الأقدام بعد شعرات الشعر بإحياء بيت الأندلسي. مدرسة الديوان. سميت الشركة الرابطة القلمية. هي إحدى الجمعيات الأدبية التي أسست. مفهوم الشخص. يحيي مفهوم الشخص في اللسان العربي على معنى بروز الدور على معنى في حزين بيرسون بيرسون في المشتق من الكلمة اللاتينية بيرسونا التي تدل على القناعة الذي على وجه الكيش ويتناسب المضارع مع الدور المنسوب إليه. ترى التلاميذ ديالي شي حاجة طوب واعرين. وهذه الطريقة زوينة كتعجبك؟ ما كتشوفش السي المهدي بانه كيولي كيردد مثلا بحال الببغاء؟ وترى هذيك السلام عليكم منين تعلمتيها؟ ترى كتعاودها، ما اخترعتيها السلام عليكم، راك انت كتردد بحال الببغاء. ملي كتقول لواحد اجي عندي، راه تتسامع هذيك اجي عندي، ما كنت اللي خرجتي اجي عندي. نعم، يعني كيحفظوا داك الشيء عن ظهر قلب. زيرتك. كيفهموا عاد كيحفظ، كيفهم عاد كيحفظ. دابا عطاك شي حاجة تاكلها انت ما عارف شناهي؟ لا. ايوا راه كذلك هذاك الشيء، راه ما يمكنش واحد غادي يحفظ وهو ما فاهمش، ما يمكنش. فهم تحفظ. نعم. انت متفق على الطريقة اللي كيدير سي؟ كان معكم المهدي منيار او الاستاذ المعجزة. السلام عليكم.